عن جد ايديكي ما شاء الله خفيفة، ما انوجعت ابدا، وحاسه بشد بشره وحلو كثير. ما بعرف اعطوني رايكم. اي والله دخيل جمالك. يعني انا برجع بقول لكم انه هي عندها الجمال الطبيعي وانا عم ضيف عليه. كثير انبسطت اليوم فيكي حياتي والله، وانا كثير انبسطت، ولسه عنا اشياء ثانية بدنا نساويها سوا. شكرا دكتورة، يسلموا ايديكي. يسلموا ايديكي دكتورة مروه، عن جد يسلموا ايديكي. حسيتي اختلاف هيك بشرتي مشدودة وفيها لمعة. حبيبة قلبي يسلموا ايديك. انا حكيت بالاول اول ما شفتك انه الجمال موجود عندك وانا بدي اضيف عليه. اليوم عملنا لها، حيكون في عرض للكربون ليزر للبشره، الجلسة ب 150 بس. شو هي الكربون ليزر؟ الكربون هو بيشتغل على المسام، تسكير المسام الواسعة، توحيد لون البشرة، treatment جدا حلو. بس لإلك لا، حاليا في اشياء ثانية لإلك مخبي. اليوم كمان رح نعمل تاتو حواجب وتاتو شفايف لماميتا لبيسان، فانتظروا ال new look تبعها. عم يصير احلى من بيسان؟ احلى من بيسان، ما هي انتي امها. بيسان جايبه هالجمال منك. بدك تعرف وين عم تصرف وكيف.